السلام عليكم خوت، بخير هانيين. اليوم في الفيديو جيت نتكلم لكم على كيفاش تبدا تفلوغي في 2026. انا مؤخرا بديت كنصور فيديوهات، كيف ما شفتوا صورت لكم اثيوبيا. الا ما شفتيش الفيديوهات دخل القناة ديالي وتفرج فيهم. ما تنساش subscribe، like، comment. فاول خطوة باش تبدا تفلوغي خاصك كاميرا. يكفي فقط انك تصور بالتليفون ديالك، ماشي بالضرورة كاميرا غاليه، وكتحتاج اضاءه اللي هي غتكون اضاءه طبيعيه، وشي مايك اللي غادي يعزل الصوت ديالك على الناس اللي دايرين بيك، وهكذا غادي يكون الصوت ديالك كيجذب المشاهد اكثر واكثر. فالهدف في البداية هو تخرج فيديوهات، ماشي بالضرورة معدات، ومع الوقت غادي تبدا تطور شوية بشويه. وهنا كيبقى السؤال: شنو غادي تصور؟ فاغلب الناس كيوقفوا هنا وما كيعرفوش منين يبداو. شنو نصور؟ سهله، صور حياتك، داكشي اللي كدير او خدام على المشروع ديالك. شارك الناس داكشي اللي كدير نتايا، وهكذا غادي تجذب جمهور اللي مهتم بنفس المجال ديالك. واهم شيء لحظات بسيطة ولكن فيها طاقة ايجابيه، فالناس كيبغيو يشوفوا شخصيتك قبل المحتوى ديالك. ثالث حاجه، كيفاش تهضر قدام الكاميرا. هذه النقطة هي اللي كيطيحوا فيها بزاف ديال الناس. الحل بسيط، هضر مع الكاميرا كانها صاحبك. واخا تحشم في الاول، مع الوقت غادي تولي تجيك عادي تفتح الكاميرا باش تبدا تفلوغي. رابع حاجه، كيفاش تجمع التصوير مع الاستمتاع باللحظه. سهله، غادي تبدا تصور وفي نفس الوقت كتصور وانت كتستمتع بالحاجة اللي كدير. مثلا كتاكل، صور داكشي اللي كتاكل، شاركو مع الناس عادي. وغتجي خامس حاجة اللي هي المونتاج. المونتاج كيلعب دور، هو اللي غادي يخلي الفيديو ديالك يجذب المشاهد. فالموسيقى هي اللي كتعطي الاحساس. حاول الانتقالات ديالك من لقطة للقطه يكون فيهم ابداع. حاول تخلي الفيديو ما يكونش فيه ملل. كيف تنتقل من لقطة للقطه؟ ما تستخدمش الانتقالات الممله، وتستخدم texte الا بغيتي، المؤثرات الصوتيه، وحاول تنقي الصوت ديالك. في الاول ماشي بالضرورة تكون محترف، اهم شيء هو تبدا. وفي الختام غنقول لك شنو كتسين؟ عندك دابا كلشي، تقدر تبدا. واذا شديتي اليوم الكاميرا كون اكيد بعد اشهر غادي تشكرني. Thank you. ما تنساش تشترك في القناة، تفعل الجرس، دير like و commentaire. See you soon.